Donc اعطينا اهم ثلاث مراحل لاعداد الدوار. نغلوها حنايا، نحو لها هذاك الكحل et tout. ما تعاونيهاش. اه c'est vrai، نسيت. هكا ونملطها، ياك هكا يقولوا؟ احنا نقولوا نملطها هكا. نملطها، صحيح ام خطا؟ صحيح. لا، احنا نقولوا نملطوها. انا pour moi خطا، parce que الملطه اللوز. مملوطه، انا نقولوا نملطوا. D'accord، ما لا ماشي كيف. واش قلتي انت؟ نزلطوها. واش كاين تزلطي هذه؟ هذه نزلطوها، انا jamais سمعتها. انا ثاني jamais، نحنا نملطوها. Allô chef.